مرحبا يا شباب، رجعت لكم بالحلقة اللي وعدتكم فيها ومع مفاجأة صغيرة مش كبيرة. هلا بس فوت بتشوفوها محطوطة عندي تحت، مش بالانفنتور، الانفنتور الصغيرة يلي فيه الأدوات اللي بنستخدمها. لاحظتوا شو معنا يا شباب؟ لاحظتوا معنا بيضة خروف وكاو كاو مي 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 مي. يلا يا شباب، واليوم ان شاء الله بدنا نساوي مزرعة ناجحة. خلينا بالاول خبي البيض. لا نخبيه. بدي يا شباب بدي احطه معي بس وين هون عشان ما يكبسوش بالغلط ونحطه. بدنا يا شباب نروح فيها هنا والسلابوني. مهمتنا يا شباب انه نجيب شو اسمه، انه بدنا نجيب اكل من شو اسمه المزرعة الصغيرة اللي تحت. خلينا نجيب نص ستاك بون ميل يا شباب. ما بعرف اذا اعطيتكم لكم شباب. من مزرعة الخواريف راح نستفيد لحمة وهيك شباب. من مزرعة البقر كمان راح نستفيد لحمة، بس كمان يا شباب راح نستفيد راح نستفيد كمان منه يا شباب انه حليب ولحمة وهيك. عرفتوا يا شباب بصير معنا يعني تجارة رابحة. بدنا البنوال شباب. شو اليوم ما معرفش احكي بنوال. بنوال شباب. اليوم بده يصير في عرس، بدنا نزاوج البقر والخواريف. ايوه ليه طب هاد نصور هاي المصور وهاي شلون نخلي في قناة نينجا سترايك للتخاريف. طبعا عندي اقتراح الكون نسوي مثل ما بيسوي نازل كوك او شخص من قناة بومباستيك. لايك شو بنسوي يا شباب، تبعتولي فيديوهات ضحك او اي شي، وبيكون تحدي منكن لإلي. تحدي ممنوع اضحك، ممنوع يقول اوه او واو او شي هيك، استغرب او اتحمس، يفصل بني خلينا مع بعض. خلينا نحط السيد هنا شباب. بكون كافي هالقد طعمية. اما بعد بدنا لا كافي، هاي كافي طعمية اللحمة. خلونا نحط الشغلات اللي مبوظاش. اعمل نفسك ميت اذا هجم عليك دب يا شباب. لك يلا انت لا بدي البقر. ايوه لك يلا.
كلب. سيلاينا سيلاينا. لا لا يا خبي. أنا مشطوب. أيوة أنا هو من الشغلات اللي عايزينها يا شباب. the next maybe is a time نختار. والصباح يا شباب رجعت لكم بحلقة جديدة. خلينا نطلع مستعدين يا شباب للحدث الكبير. ما هلا بتحبني يا مصلحة بلع. خلاص حبايبي يا شباب خلصت حماد يا شباب. ايه بيبي احنا بنطلع ليه؟ ايه بيبي خروف. حيوان خلصت الاكل. شباب عم فكر حطله لهذا الفنس بوابة الفنس. ها عم فكر حطله من هيدا ايوه شباب بنحطله بس مو من نحطه من جوا من برا ما بس من جوا ومن برا. شباب اذا بدي احطه بيكون لازم احطه بس من برا لانه اذا خروف اذا دعسلي عليا بصير في يظهر. شباب بدي اجمع اكل. يجيب بوميل ايوه ورد بنزل من هون لايكو هيدا عمل كتير. شباب هون اذا فتوها كرياتيف وجبتوا ضمل اما شي عادي يعملوا على الكمبيوتر لايكو كيف عندهم بيوقفوا قدام الشجرة وقدام النبات بيصيروا يسووله هيك يشفتوله بيقوم هو بيطلع. بدي اعرف كيف بتصير هيدي يا شباب. يا انت يا اخ ممكن يا نحط السيدز. شباب برجع لكم بعد ما جمع العدد المطلوب من الوال. شباب جبت 33 وحدة وخلص معنا البومال بدنا ننتظر كتير. خلوني اروح شوف هلا على المواشي. مواشي سترايك. كيفكم مواشي سترايك؟ اذا هربتوا بتستشهدوا. تعال مصلحة وانا بينكم. ايه هو ننظر لبعيد بيبي. حيوان ما بتشبعش. تعال لا بتشبعش. يلا اتزوجها.
ايه سمعنا عرس. يلا خلاص صحيت. بقى نقصوني الكلب. شيز عيد بصوا شو يصير اذا فيني زوجها. نوب. ايه صار عنا حظيرة كلها. الشباب بدنا نجي نحلو بالمواشي. نرجع باركور. بركي استشهدنا. وي طيب الشباب نجي بنحلو بالمواشي. منشيل استك كامل. يلا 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 بدك تنيمنا انت وهيك. يلا نشيله نشيله نشيله. يس يلا. بجيبه وباكل جاتو احتفالا. وشو باكل مع الجاتو ولا شي. حليب وجاتو. مصمم اليوم. الله احتراف انت تعطينا ولا شي. قولي. باي خواريف. دندري. يا محمد يا شباب شوفونا وين كنت. يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب. هيدي بالطاولة الأكلة. طب نجي لهون نحطولنا 5 بنص الطريق ومنسويلنا بلوكات ومنسويلنا مدري شو اسمن هذا ومنحط هيدي. لا يا حيوان يا عن وجهك. لا كلب. تعال تعال ما تدري يا شباب السيرة بتخلص. ايه بنشرب حليب. يا شباب تفضلوا تفضلوا ما يسمح ما يسمح. تفضلوا بتكناش انا بشربه. يا شباب ما فيهم هلا اهداف. خلينا نجيب قبل ما نروح واحد. وباي يا شباب بنختم هالحلقة كما العادة. ويا شباب بترجعكم تنسوش تحطوا لنا لايك وباي باي. حلقنا